السلام عليكم اخواني. في فيديو جديد اللي فيه افاده جديده. اليوم راح نتكلموا على كيفيه حجز المواعيد في لي بريفكتور. كيفاش تاخذ موعد. نحكوا اولا عن بالنسبه للمواعيد في لي بريفكتور. على يا اخي على بالنا كيفاش الامور تغيرت من بدايه لا كريس سانيتير. يعني الناس اللي كانت حاطه قبل مواعيد، والناس اللي في وقت لا كريس كان المفروض تحط مواعيد. على بالكم باللي كاين اللي ما مدوا لهم الاقامه، يعني دائما هادو يستنوا اس ام اس، يعني مفروغ منه الامر. ولا كاين اللي وصلوهم لي كارت تاعهم عبر البريد. اجراءات باينه. انا المهم اليوم حبيت نركز على اخذ المواعيد. الناس اللي بدايه بار اكزومبل بدايه من شهر سبتمبر هذا ان شاء الله. الناس اللي باغيه تدي مواعيد، اولا نتكلموا على المواعيد فيما يخص مواعيد اللي خاصة بالتجديد في إطار العمل ولا في بريفي فاميليال. هادو المواعيد مفتوحة، يعني في غالب الأوقات تدخل تلقى المواعيد مفتوحة. ما بقاتش كيما واحد الوقت كانت شوية كل ما تدخل ما كانش مواعيد، لكن الغالبية الأوقات المواعيد مفتوحة. أما بالنسبة للمواعيد بالنسبه للناس اللي رايحين يحطوا لا بروميير دوموند هنا نقول لكم باللي المواعيد في اغلبيه تاع لي بريفكتير مازالها ما تفتحتش. المواعيد مازال ما تفتحتش، يعني اللي يقول لكم فتحت المواعيد ولا مازال ما فتحش. ان بون كاين اللي راهم يقولوا من 15 سبتمبر، بداية من سبتمبر. ما عرفنا لو 15، ما عرفنا بداية. المهم من سبتمبر الواحد يبدا يستنى من اول ما يدخل سبتمبر. كل واحد يبغي يبدا يسي. هذه هي ال هذه هي ال هذه هي الحقيقة اللي كنا نحكوا عليها. راح نشوف معاكم اون ديريكت، نشوفوا اذا نقدروا ندو موعد في البريفكتور. باغ اكزومبل البريفكتور تاع سان دوني، راح ندخلوا نشوفوا مع بعضنا، نشوفوا المواعيد. حنا نديرو مثلا راح نتكلموا على الدوموند دو رونوفيلمون تيتر سيجور بور بروفيسيونير، يعني لي سالاريي تو سا. ضغطنا عليها هنايا موعد. من بعد تخرجنا هاد الصفحه اللي هي تاع المواعيد. هاد الصفحه هنايا لازم يكون عندك لازم تكون عندك لا كارت لو تيتر سيجور، لا كارت د ريزيدون هذيك باش تدي لو نيميرو، باسكو تسحقوا النيميرو باش دير. نحكوا على لي رونوفيلمون. هنا هذا الايميل اللي الناس اللي هاد الناس اللي تبغي ما يخرج لهاش المواعيد تقدر تبعث لهم باللي زعما سييت بليزيور فوا باش تدي الموعد، لكن ما لقيت حتى موعد. داكوغ، هنا نروحو هنا هذا الدوسي تو سا. حنا اللي يهمنا هذا، نكوشيو هادي ونديرو اخذ الموعد. باردون وقيله ما شفتوهاش. فوالا هنا هذه الاولى بريز دو رونديفو. شوا د لا ناتور دو رونديفو. واش بغيت باغ اكزومبل نتا راك تدي رونوفيلمون تيتر سيجور سبتمبر، عندنا سبتمبر. راح نديرو الدوزيام هادي. بسم الله هكذاك. ايطاب سويفونت. فوالا دخلنا ديسكريبسيون د لا ناتور دو رونديفو. سالاري فوالا حنا رانا داخلين في هاد au salarié admission de renouveler un titre 6 jours salarié, au salarié admission exceptionnelle au 6 jours. De renouveler un titre de 6 jours salarié au salarié admission. راح نسيو هذه la première demande admission exceptionnelle 6 jours. نديرو étape suivante. فوالا راكم تشوفوا واش خرجنا هنا. pour professionnel arrondissement de Bobigny. D'accord. هاهمينا لي بلاج. هاهمينا لي بلاج دوغار راهم كاينين الاخر. لو 27 باغ اكزومبل راهم لو 27. حنا نشوفوا ميركودي لو 23 سبتمبر. لو 23 سبتمبر راه كاين هادو بالكري، هادو كومبلي. هادو بالابيض اللي بغي يدي موعد. باغ اكزومبل حنا نسيو نشوفوا ليبر. نديرو باغ اكزومبل 15 نديرو
mercredi 23 سبتمبر. تكليكي عليها فوالا. سمحوا لي هذا ليبر. فوالا واش كتب لينا فوالا Pôle vie professionnelle arrondissement de Bobigny, contrôle de sécurité, nature, renouvellement, titre 6 jours. Pôle professionnel septembre 2020, date mercredi septembre. Je ne suis pas un robot. نديرو هادي je ne suis pas un robot. ونديرو l'étape suivante. étape suivante. سمحوا لي ما ابيتش ماشي با بيان. فوالا هنا خرج لي الطابلو هذا. سمحوا لي فوالا renouveler professionnel et compléter les renseignements ci-dessous. bon تعطي البرينون تاعك، تعطي لو نون تاع الادريس دو ميساجري اللي هو الايميل، تعطي كونفيرماسيون تعاود تكتب الايميل تاعك هنا تكونفيرمي. لو نيميرو هنا لو نيميرو هذا في وي هاد لو نيميرو هو نيميرو تاع 6 جور. داكوغ لا دات دو فان دو فاليديتي تكتبها. فوالا كود بوستال دو كونتي سيكشن. فوالا كود بوستال. ايطاب سويونت فوالا كي تبعثها ايطاب سويونت. كي تبعث ايطاب سويونت كتبت الميساج وكتبت كل هادو. كي تكتب هادو كلشي فاليدي من بعد يجيك ايميل دو فاليداسيون في لا بواط اللي درتها هنايا تو سويت. عندك فيه المده تاع 30 دقيقه. لازم فيك 30 دقيقه تفاليدي الايميل تاعك باش يعطوك تو سويت الكونفوكاسيون. باسكو اذا بعثوا لك وما فاليديتاش في 30 مينوت قادر كاين الناس اللي تروح للبريفكت يقول لك كيفاش ديت الموعد وسي بون وكلش، يقولوا له مينا باسكو ما فاليديتاش في الايميل. تما لازم تدخل الايميل تفاليدي باش تقول سي بون كملت لي زيتاب. فوالا هذا هو. شفتوا كيفاش يعني ساهره متوفره لي رونديفو. اذا شتنا راح نشوفوا تاع لا بروميير دوموند. لا بروميير دوموند هنا واش ديروا ديمارش ادمينستراتيف. تكليكيو على هذه ديمارش ادمينستراتيف وتروحوا هنا فو ديمارش étrangère. تكليكيو على هذه ديمارش étrangère ونشوفوا. فوالا هنا واش عندنا حنا واش بغينا 6 جور. 6 جور راك شفتوني ضغطت على 6 جور. من بعدها admission exceptionnelle au 6 jours. هايليك admission exceptionnelle au 6 jours. فوالا admission exceptionnelle. هنا توجور نعطيكم مثال بريفكتور سان دوني 93 بوبيني او سان دوني. فوالا حنا نديرو بوبيني او سان دوني نابيي ونشوفو. فوالا هنايا فوت رونديفو. هنايا لو رونديفو نابيو بسم الله ونشوفو. فوالا وين نروحو حنا نروحو هنا تمنا هذه بروندر ان رونديفو بريفكتور دو بوبيني. عندنا هذا سيجو بول في بريفي فاميليال. هذه ما تخصناش. دوموند دو رونوفيلمون 6 جور هذه اللي درنا دوكا ليكزامبل رونوفيلمون avant le 16 mars. jeune mineur صح هذه ما يهمناش. 6 جور بور ريزون ميديكال ما يهمناش. بون هذه اللي بغا ريزون ميديكال يدير هنا. حنا خاصنا بروميير دوموند دو تيتر 6 جور. فوالا وهنا جينا لاباج اللي ندو فيها المواعيد. احنا راح نديرو ناكسبتيو هذه نوريكم هنا باش تشوفوا. ناكسبتيو باردون هنايا ونديرو افكتي une demande de rendez-vous. بسم الله. فوالا فاليداسيون ما كانش. وين يكتب لك توجور هذا الميساج تاعهم. il n'existe plus de plage horaire libre pour votre demande de rendez-vous. veuillez recommencer ultérieurement. نعاود نشوفو يعني ما كانش لي رونديفو. عطيتكم برك مثال. المهم ما راهش كاين لي رونديفو تاع لا بروميير دوموند راهم يقولوا حتى سبتمبر. باسكو انا سالت محامي قال لي حتى سبتمبر يعني سقساو كلش قالوا له حتى سبتمبر ما كانش بور لو رونديفو. بغيت نقول لكم ثاني في هذا الشأن بالنسبه لي دوموند كاين واحد لابليكاسيون
هذه تقدر تساعدكم هاد لابليكاسيون. يعني كي تكون مواعيد واحد ما قدرش يدي موعد، دير هاد لابليكاسيون تبعث له كي تبعث دي نوتيفيكاسيون بلي فوالا كاين مواعيد، يعني كاين مواعيد متاحه. هاد لابليكاسيون راح نديرها لكم تو سويت معكم هنا تاني، راح نديرها معكم واسمها نقدر نشرحها لكم هذه اون انجلي، نقول لكم شنو لابريفياسيون تاع هاد اسمه تاع هاد لابليكاسيون ام اف اف جي. راح نديروها هنايا كيف تيليشارجي هاد لابليكاسيون. تدخل توجور بلاي ستور، بلاي ستور ندخلوا البلاي ستور، بلاي ستور سمحوا لي بلاي ستور، بلاي ستور فوالا بلاي ستور نديرو ام اف اف جي نو باردون ام اف اف جي فوالا. هذه هي لابليكاسيون، هذه هي لابليكاسيون فوالا. سموها ماي فريندز فورينر جيد. داكوغ ديرها الانستالاسيون، تانستاليها فوالا. انستالي باردون ما درتش انستالي سمحوا لي وي انستالي كونتيني سمحوا لي انيوري فوالا. راهي تانستالا هاد لابليكاسيون. كنا نتكلموا على هاد لابليكاسيون باش تانستاليها في البيسي تاعك ولا في التليفون تاعك. بون انا انستاليناها، حنا شفتو كيفاش انستاليناها سمحوا لي برك فوالا. هذه هي لابليكاسيون انجليش، حنا نديرو فرونسي فوالا. اوكي نستنو فوالا. j'accepte les conditions d'utilisation نديرو وي continuer فوالا. Bonjour à tous et bienvenue sur MFF. هذا فيديو تنبيه زعما اللي يبغي اللي وحده يعرف يقدر يقرا الفيديو، يعرف وحده واش كاين. داكوغ احنا نروحوا لهنا نروحوا لي بارامتر نروحوا ميزابونمون نديروا لي ديتاي. سمحوا لي مش عارفه يتبان لكم الصوره مليح ولا لا. فوالا اسفه هنا ما درتش سمحوا لي دقيقه. باردون هنا لي نوتيفيكاسيون سمحوا لي هنايا اش نعاود نوريكم. سمحوا لي بون درت لي نوتيفيكاسيون هنا كيما شفتوها، وهنا نخير بريفكتور. انا توجور نتكلم لكم نديرو باغ اكزومبل ال 93 بوبيني سان دوني. داكوغ نديرو بوبيني علاه كاين زوج سان دوني بريفكتور سان دوني بريفكتور فوالا. فوالا هنايا demande d'échange de permis, admission exceptionnelle au séjour, demande de renouvellement. شوفوا هادو الفير راه كاين لي رونديفو هاد لي فير معناتها كاين رونديفو. شوفوا demande de renouvellement titre séjour pour professionnel كاين renouvellement titre séjour qui expire avant le 16 mars كاين رونديفو. renouvellement titre séjour كاين لو اسمو titre de voyage pour les bénéficiaires هادو ما كانش. شفتوا هادو الخضرين معناتها كاينه، الاحمر ما كانش. شوف ادميسيون اكسبسيونيل سيجور ما كانش. داكوغ انت واش درت تفعل هاد تاكتيفي هادي باش يوصلك اي نوتيفيكاسيون توصلك. هنا سانسكري تقدر دير الايميل تاعك ودير الايميل تاعك. داكوغ سمحوا لي هنا واقيلا هادي برك زياده فوالا. هي ليك النوتيفيكاسيون دركا راهي اكتيفي. داكوغ يعني كل ما يكون فيه موعد تجيك نوتيفيكاسيون باسكو رانا فعلنا نوتيفيكاسيون. داكوغ هنا نجو ميزابونمون باش كل يوم فوالا ادميسيون اكسبسيونيل سيجور فوالا بوبيني سان دوني بريفكتور. هنا راهي حمراء سافدير ما كانش، مي
علاش اكتيفيناها؟ باش يعني كي تكون فيه موعد ولا يكون فيه موعد يبعثوا لك النوتيفيكاسيون. هنا برك باش تكون تعرف بلي لابليكاسيون تاعك راهي تمشي دير vous serez ainsi sûr que rien ne bloque l'application MFFJ sur votre téléphone. Nous pouvons vous envoyer une notification tous les jours pour vous garantir que vous recevrez bien les notifications. باش يعني تعرف بلي راك اجور في هاد لابليكاسيون. باغ اكزومبل تندير chaque jour à 9h toujours 9h تجيك اون اليرت ولا ما على باليش. فوالا المهم هذا هو واش بغيت نقول لكم. ان شاء الله تكونوا استفدتوا من الفيديو. بغيت نقول الناس هنا كاين الناس اللي تروح تاخذ مواعيد في من لي سيبر، كاين الناس يبيعوا مواعيد. والله المواعيد متاحه تاع رونوفيلمون تاع يعني شفتوا كلشي دوك فاسيلمون دينا شفنا مواعيد تاع رونوفيلمون. وريتكم لي زيتاب. نحكوا على برك لا بروميير دوموند تاع لا بروميير دوموند دادميسيون اكسبسيونيل او سيجور. هذه سي فغي صعيبه دوكا ما كانش مي ان شاء الله في سبتمبر نشوفوا. وفي الاغلب هي ثاني سهله، يعني انا مريت التجربه هذه كانت مواعيد سهله، يعني ماشي حاجه صعيبه. نتمنى تكونوا استفدتوا. اي واحد خاصه معلومه ولا حاجه خلي لي في لي كومونتير وربي يوفقكم. مع السلامه.